السلام عليكم. واش عارفين شنو هو هذا؟ هذا الكنز السوسي املو، ماشي ديال الكاوكاو، ديال اللوز. وفي راسكم باللي هاد املو هذا من بين احسن الحوايج اللي كيتباعوا عندنا في المحل. في نظركم شنو هو السبب؟ حيتاش بطبيعة الحال عندنا اجود انواع ديال اللوز، زائد كنديروه بطريقة اللي مهرمشه، بطريقة اللي تقليديه، كنخلطوه بالعسل زائد اركان 100% طبيعي. بسم الله. المهم الخيرات. واش في راسكم بلي تعاونيات كروم الفلاحية موجده لكم باقه السخاوه اللي فيها كيلو ديال املو، كيلو ديال العسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال السدر، زائد كيلو عسل ديال الزعتر. وإلا خديتوا هذا الخير هذا بطبيعة الحال تعاونيات كروم الفلاحية كتزيد لكم 3 ديال الهدايا: نص كيلو ديال املو ديال الكاوكاو، زائد كوكتيل ديال الشهده، زائد الحريره البلدية. هو واحد الحاجة، هذا الخير هذا كيبقى لكم غير ب 600 درهم، توصل بالمجان حتى لباب الدار. واش كتسناو؟ مرحبا بكم. معلومة مهمة بزاف للطلب، باقه السخاوه راه كيتم غير عبر الموقع الرسمي ديالنا او عبر الارقام الظاهرة في الشاشة. اي رقم او جهة اخرى راه ما ليها حتى علاقة بتعاونيات كروم الفلاحية وما عندنا حتى مسؤولية بها. ومن باب الشفافية، لو وصلت الباقه حتى لباب الدار راه من حقك تحلها وتشوف les produits اللي فيها واش متابقين لداكشي اللي شتي في الفيديو، وإلا ما كانوش المنتجات مشابهة تماما لداكشي اللي شتي في الفيديو ممكن لك ترد الباقه وحنا غادي نردوا لك الفلوس، او لا ترست لك شي حاجة راه تعاونيات كروم الفلاحية غادي تعوضك. وهذا الشيء كاملو راه مشروح في الموقع الرسمي ديالنا. ايوا مرحبا بكم.